أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سبحان الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سبحان الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. سبحان الله. سبحان الله. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى سبحان الله. ويتجنبها الأشقى سبحان الله. الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. سبحان الله. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. سبحان